صرف الفلتر مش شغال والموتور شغال والحنفية ما بتجيبش مية وخزان الفلتر دايما فاضي. دي واحدة من اشهر مشكلات فلتر المية المنزلي. وطبعا لما بتحصل المشكلة دي بتجه على الخرطوم الخارج من اوتو الموتور وبفكه والموتور شغال. المفروض انه بيجيب هواء وبعد كده مية بهواء وبعد كده مية منتظمة وبعد كده بربط الخرطوم تاني في اوتو الموتور، وده معناه ان المية ما كانتش خارجة من الموتور بسبب ان الموتور بتاع الفلتر واخد هواء. ولكن ممكن افك الخرطوم الخارج من اوتو الموتور ومفيش مية هتخرج من اوتو الموتور، وده معناه ان المية مش واصلة اصلا للموتور، وده ممكن يكون بسبب انسداد في الشمعات الأولية أو في واحدة منهم. فطبعا هفك الشمعات الأولية وافحص أشوف أي شمعة السبب وهغيرها. وممكن يكون في مشكلة، وطبعا دي مشكلة نادرة، ممكن يكون في مشكلة في اللو بريشر ما بيفصلش والمية اصلا مش واصلة بالفلتر. فطبعا هفك الخرطوم بتاع دخول المية للفلتر واتأكد من اتصال المية بالفلتر. وطبعا لو المية كانت مش موجودة والموتور شغال فطبعا هغير اللو بريشر بتاع الفلتر. ومن أهم الأسباب الرئيسية للمشكلة دي المية ممكن تكون واصلة للموتور وبتخرج من الموتور ما فيهاش مشكلة، ولكن ما بتوصلش للممبرين أو ما بتدخلش للممبرين. فطبعا عشان اكتشف المشكلة دي واحلها، لو عندي محبس أملاح زي ده كده فطبعا هفك قطعة البلف من الناحية دي كده اشوف اذا كان في مية هتخرج ولا لا. لو خرجت مية فكده مفيش مشكلة، اما لو ما خرجتش مية فطبعا هفك قطعة البلف كده هتخرج مية من هنا، فطبعا الانسداد هيكون في قطعة البلف دي فهغيرها. واما لو خرجت مية اصلا من البداية من قطعة البلف من هنا فطبعا هركب كل حاجة تاني وهتجه على الرباع على الناحية اللي فيها اوت الرباعي الى دخول المية للممبرين وهفكها. لو ما خرجتش من هنا مية فده معناه ان الرباعي هو السبب في وقوف المية، فهغير الرباعي. ومن اهم الاسباب الرئيسية اللي بتسبب المشكلة دي ان المية تكون واصلة للموتور وخارجة من الموتور وداخلة للممبرين ولكن ما بتخرجش من الممبرين. فطبعا عشان احل المشكلة دي هفك قطعة الصرف لو في مية خارجة من الخرطوم بتاع الصرف اللي هو المفروض متصل من الممبرين الى قطعة الصرف، لو في مية خارجة فطبعا المية دي لو خارجة مية كتيرة الضغط المعتاد اللي احنا متعودين عليه فكده المشكلة هتكون في قطعة الصرف. هنفخ في قطعة الصرف هلاقيها مسدودة، وفي الحالة دي انت سعيد الحظ الممبرين ما تسدش فهتغير قطعة الصرف. اما لو المية ما خرجتش من خرطوم الصرف من غير قطعة الصرف، يعني فكيت قطعة الصرف والخرطوم ما خرجش مية، فده معناه للأسف ان الممبرين اتسد بسبب انسداد قطعة الصرف. لان قطعة الصرف اتسدت فالممبرين ما تخلصش من الاملاح اللي المفروض يتخلص منها، فطبعا الاملاح اتسبب في انسداد الممبرين. فالحل هو تغيير الممبرين وقطعة الصرف.